هذا المهندسين الإخوة الزملاء الأماجد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما وعدتكم في الفيديوهات اللي فاتت إنه الواحد في كل مرة يجي يقدم معلومة بسيطة عن أنظمة السلامة والحماية من الحريق. الآن حنقدم مع بعض، هنتعرف في هذا الفيديو على منظومة الإير سامبلينج سيستم أو الفيزدا، اللي هو الفيري ايرلي سموك ديتكشن. ده واحد من الأنظمة الحديثة جدا في مجال السلامة والحماية من الحريق، وفي نظام الكشف المبكر جدا للدخان، اللي هي فيزدا، اختصار للفيري ايرلي سموك ديتكشن، يعني نظام الكشف المبكر جدا للدخان. وهذا نظام بيتفوق على النظام الإنذار المعروف، اللي هو سواء كان ادريسبل أو conventional system. وهذا النظام أيضا بيتميز بأنه هو يعني تقدر عنده استخدامات كثيرة جدا، حنوضحها من خلال الفيديو مع بعض. الآن الفيديو المصور هو لواحد من الاستخدامات اللي هو في الثلاجات أو ثلاجات التخزين. فمعروف الثلاجة طبعا إذا كان التجميد بيكون صعب استخدام أنظمة الإنذار المعروفة اللي هي السموك ديتكشن المعروفة، سواء كانت conventional أو addressable. فالنظام اليونيك الآن الموجود في السوق هو نظام فيزدا من شركة إكستريل. فمع بعض حنوضح كما هو مشاهد في الفيديو كيف التوصيل وكيف آلية العمل. فنظام فيزدا نقول هو مجموعة من الأنابيب أو مجموعة من المواسير زي ما شايفينها قدامنا، بيتم ربطها ببعض على التوالي أو على التوازي في شكل شبكة بتكون على سطح المبنى زي ما شايفينها قدامنا. فبعد كده بيتم تجميع المواسير هذه في خط واحد بيتوصل ب لوحة الإنذار، اللي هي لوحة الكشف عن الدخان نقول. فمجموعة الأنابيب هذه تعتبر تمثل في مجموعة إنها كواشف إنذار. هذه قدام ناس الآن ماسورة، هي زي المواسير حقت تمديد كوابل إنذار الحريق العادية، بيتم ربطها، وفي الأخير بيتم توصيلها بلوحة الكشف عن الدخان. لاحظ الرايزر اللي هو بيجمع الخطوط الأفقية الموجودة في سطح المبنى أو سطح الفراغ المراد الكشف عن الدخان فيه. بعد كده الماسورة في الأخير بتجي للوحة دي. لاحظ الأنبوب ده الأنبوب أنبوب الطرد، من هنا بتطرد الدخان الهواء بعد كشف الدخان الموجود فيه سواء كان موجود أو لا. فالآلية إنه هنا الأنبوب بيطلع من المبنى وبيدخل إلى اللوحة. هنا بيتم فحص الدخان عن طريق آلية ذكية جدا جدا موجودة داخل اللوحة، اللي هي تتكون من غرفة دخول، وبعدين مروحة. طبعا كنترول بانل اللي قدامنا ده فيه مروحة وفيه غرفة دخول اللي هي أول غرفة استقبال. بعد كده يكون في فلتر، الفلتر ده بيعمل على تنقية الهواء، وبيكون في فلتر اللي هو الدبل ستيج، ده بياخد بيفلتر الهواء مرة ثانية. بعد كده بيحول الدخان إلى يعني غرفة ليزر. الغرفة دي فيها خطوط بتاعت ليزر بترسل بشكل مستمر، وبيمر من خلالها الهواء بشكل مستمر. يعني احنا في البداية الأنابيب اللي تم تركيبها فوق في سطح المبنى أو في سقف المبنى من الداخل بتسحب هواء بشكل مستمر، بتجيبه وين؟ تسحبه إلى غرفة التحكم. زي ما شايفين دي المواسير هي نفسها اللي بتتورد بالشكل ده، وبتكون يعني بشرط إنها تكون معتمدة مكتوب عليها البراند اللي هو إكستريل، وبيكون مكتوب عليها إنها فيزدا
سيستم اللي هي الفيري ايرلي سموك ديتكشن. بعد كده يعني بيتم استلامها من المقاول بعد التوريد، والتأكد من اعتماديتها، والتأكد من إنها هي نفس البراند اللي هو فيزدا. بعد كده بيبدأ التركيب. طيب قلنا الأنبوب بيتركب في سقف الغرفة، وبعد كده بيتم عمل فتحات اللي هي 25 مليمتر بالدريل، فتحات عادية في الأنبوب ده، والبعد بينها نفس الفكرة بتاعت توزيع الديتكشن اللي هو السموك ديتكتور العادي، نفس الفكرة اللي هو الديستانس 7 أمتار. فهنا الديستانس حيكون بين الفتحة والتانية 7 أمتار، وبين الجدار وأول فتحة بيكون 3.5 متر. ودي الفتحات اللي بيتم سحب الهواء بشكل مستمر من خلالها. يعني هي بتعمل على يعني إدخال الهواء وسحبه، بيتم سحبه عبر المروحة الموجودة في الكنترول بانل، وبيدخل الهواء للمراحل بتاعة التجفيف في الفلتر. بعد كده بيتم إدخاله إلى أنبوب أو التشامبر اللي هو غرفة الليزر. إذا كان الهواء مصحوب بدخان، فالدخان بيعترض خطوط الليزر، وبالتالي بتتسجل إشارة إنه في دخان في المكان عن طريق لوحة السيستم اللي هي لوحة الفيزدا. ومن لوحة الفيزدا بيكون في ربط مع لوحة الإنذار الرئيسية عن طريق كنترول موديول، وترسل إشارة إلى لوحة الإنذار. لوحة الإنذار تعمل إرسال إشارة إلى الأجراس، وبكده يكون النظام كشف عن الدخان حتى قبل ما تظهر علامات الحريق، اللهب وغيرها. يعني قبل الدخان ما يظهر بشكل مرئي للموجودين في المبنى يكون النظام كشف عليها. وإن شاء الله يكون الفيديو واضح والصوت واضح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرجاء الاشتراك في القناة. شكرا لك.